بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني وأخواتي المتتبعين الكرام، حياكم الله أينما كنتم وأينما تواجدتم. أهلا ومرحبا بكم جميعا في قناتكم نستافدوا جميع Coins and Money. موضوعنا اليوم الإخوان هو سعر أو صرف الدرهم الإماراتي مقابل الدرهم المغربي، أو العكس، سعر أو صرف الدرهم المغربي مقابل الدرهم الإماراتي. وبغيت نقربكم من هاد القطعتين وناخدو فكرة عليهم بجوج ونعرفو الصرف ديال الدرهم الإماراتي. 1 درهم الإماراتي هو العملة المتداولة والموحدة بدولة الإمارات العربية المتحدة. تاريخ الإصدار الأول سنة 1973، والعملة الفرعية لعملة الدرهم الإماراتي هي الفلس. 1 درهم إماراتي يساوي 100 فلس. غادي نقارنوها بالدرهم المغربي. الدرهم المغربي هو العملة المتداولة والموحدة بالمملكة المغربية الشريفة، والعملة الفرعية لعملة الدرهم المغربي هي السنتيم. 1 درهم يساوي 100 سنتيم. تاريخ الإصدار ديال هاد العملة كان سنة 1960. هاد القطع بجوج فيهم عملات معدنية وفيهم عملات ورقية. بالنسبة للدرهم المغربي، العملات المعدنية: نصف درهم، 1 درهم، 2 دراهم، 5 دراهم، ثم 10 دراهم. والعملات الورقية: 20 درهم، 50، ثم 100، ثم 200 درهم. العملات المعدنية للدرهم الإماراتي هي 1، 5، 10، 25، ثم 50. والعملات الورقية للدرهم الإماراتي: 5، 10، 20، 50، 100، 200، 500، ثم 1000 درهم إماراتي. اليوم بغينا نصرفو الدرهم المغربي مقابل الدرهم الإماراتي والعكس. وهاد الأرقام الإخوان راه ممكن تغير في أي لحظة، ما كتكونش مضبوطة 100%. حنا غادي نصرفوهم على حساب هاد الشهر اللي حنا فيه. 1 درهم إماراتي كيساوي 2.83 درهم مغربي. 1 درهم مغربي كتساوي 0.35 درهم إماراتي. دابا غادي نحاولو نصرفو بعض القطع اللي مهمة. 1 درهم إماراتي كيساوي 2.83 درهم مغربي. 10 دراهم إماراتي يساوي 28.39 درهم مغربي. ثم 100 درهم إماراتي يساوي 283.89 درهم مغربي. ثم 1000 درهم إماراتي يساوي 2838 درهم مغربي فاصلة 99. دابا غادي نصرفو الدرهم المغربي بالدرهم الإماراتي. 1 درهم مغربي يساوي 0.35 درهم إماراتي. 10 دراهم مغربي يساوي 3.52 درهم إماراتي. 100 درهم مغربي يساوي 35.22 درهم إماراتي. ثم 1000 درهم مغربي يساوي 352.23 درهم إماراتي. أنا الإخوان حاولت نصرف غير القطع والأرقام اللي كتكون باينة ومهمة، ونقدروا نقارنوا مع أي رقم ونصرفوه. الأرقام اللي باينين هما 1 و10 و100 و1000. ما يمكنش نصرفو كاع الأرقام، الفيديو غادي. غادي يكون طويل بزاف وما يمكنش نصرفو كاع الارقام. الارقام اللي مهمين هما 1 و10 و100 و1000. انا حاولت نصرفهم على حساب الصرف ديالهم اللي كاين هاد الشهر. وهاد الارقام كيف ما قلت لكم الاخوان فما كتكونش مضبوطة 100%، لان هذه الارقام ممكن ان تتغير في اي لحظة. ممكن اي عمله كتطلع او لا كتهبط، كيكونوا بعض التغييرات على حساب الايام وعلى حساب ممكن في اي لحظة. هادشي اللي كاين اخواني على هاد الموضوع ديال صرف العملة المغربية بالعملة الاماراتية. كنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا بلايك الفيديو والاشتراك بالقناة للمزيد من الاجتهاد. والى هنا اقول لكم اخواني اخواتي، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة.